الرائع الماتش اللي فات ما عايزين نطمن عليك كمان. يلا اتفضل يا ابو حميد. ازيكم؟ ازيك كابتن مدحت؟ ازيك كابتن مجدي؟ ازيك كابتن طه؟ ازيك كابتن فاروق؟ مبروك يا ابو حميد، مبروك يا ابو حميد. ماشيين كويس اليومين دول الحمد لله، ماتشين ورا بعض اهو. علمت الخشبه يا كابتن، اتصبت اهو طلعت. سلامتك يا احمد. ايه سلامتك؟ طمنا عليك بس الاول. والله يا كابتن ركبتي كده مش عارف خدت فيها كدمه ولا ايه بقى، بس يعني هو الدكتور بيطمني بيقول لي يعني ان شاء الله خير ما فيهاش حاجه. خدت كدمه فيها؟ بص يا كابتن هي كدمه بس يعني من بدايه العضله الاماميه كده ونازله على ركبتي، حاسس اكن في وتر كده. لا هتريح ان شاء الله. لا مفيش وتر ولا في حاجه. لا هتريح هتبقى كويس ان شاء الله باذن الله. وبعدين الرجاله ما بيقولوش اي. ما انا بصراحه الركبه دلوقتي بقت تخوفنا يا كابتن. لا ان شاء الله يا اخي، لا ان شاء الله مفيش حاجه باذن الله. احمد ان شاء الله. احمد انت لعبت الفتره اللي فاتت مره في وسط الملعب ومره على الطرف، والحقيقه كنت رائع بامانه ربنا يعني ربنا يخليك يا مدحت يا رب. دي حقيقه والله. قول لي من وجهه نظرك يعني، او انت بتستمتع اكتر بانه مكان وليه؟ والله يا كابتن يعني الاثنين بس طبعا انا بلعب في نص الملعب على طول يعني من وانا بلعب في الاسماعيلي بلعب في نص الملعب. بس انا جات لي فتره بس كده بدات العب باك رايت لما كابتن اسلام الشاطر مشي فبدات انا العب شويه، فبدات العب في منتخب مصر برضه ما كانش في حد بيحب يلعب فيها فانا اللي بقيت العب وهكذا. بس يعني الاثنين بحبهم يعني وانا بلعب باك رايت نافست على طلعين افريقيا مع ابو تريكه من سنتين يعني. بالظبط. فالمساله بالنسبه لي يعني عادي، بس يعني ساعات بس يبقى غصب عن الواحد. طبعا بحب نص الملعب، بحب العب في الاشبال الاسماعيلي. بحب مرتاح. اما دخلت لجوه شوط واحده حلوه النهارده يا احمد. يا كابتن لما دخلت لجوه شويه شوط واحده حلوه النهارده. الهاف فولي دي كانت انا دايما بقف نص الملعب بستنى اللي بيحط يعني. وانت يا احمد بدات في نص الملعب معانا في الاسماعيلي. لعب مع كابتن فاروق. صعدته في الاسماعيلي. انا كنت مع الكابتن فاروق. كنت مع الكابتن فاروق فتره اللي مسكنا فيها مع الدوري، كنت بلعب نص الملعب مع الكابتن فاروق. صحيح. طيب قول لي يا احمد، ان هل كان عندك النهارده تكليفات خاصه بكهرباء بشكل خاص، ولا كان ايه تكليفات الكابتن زيزو ليك يا احمد؟ لا والله الكابتن زيزو دايما يعني الكام ماتش اللي فاتوا دايما بيقول لنا يعني لازم كل لعيب انت تلعب باك رايت لازم تدافع كويس جدا الاول، وتبدا يعني تبقى دايما نقطه انطلاق من مركزك لقدام. ما ينفعش تعمل حاجه على حساب حاجه. فدايما الواحد بيدافع كويس وبعد كده بيبدا يتقدم واحده حسب مسار الكوره فين يعني. بالظبط. فالحمد لله الواحد كلنا كنا مركزين وتوفيق من عند ربنا كبير. احمد كان ملاحظ برضو ان انت يعني النادي الاهلي في الشوط الاولاني يمكن من جهتك كان في شغل اكتر شويه من الناحيه الشمال. بالظبط. يعني الناحيه اليمين بص انا مست الشوط الاولاني شويه اللي كهربا ما بيرجعش معايا يعني لما بزيد بيسيبني فانا كنت فاضي دايما. بس دايما لما كنت بوصل يعني ما فيش حد يلعب له كوره في 18، ما فيش حد واقف في 18، فبضطر ارجع لورا شويه العب على مؤمن شويه. يعني ما فيش غير الاوفر اللي عملته ما فيش غير الاوفر اللي عملته اللي على البعيده لرمضان، ورمضان ما كانش قاطع فيه. بالظبط. حتى انا كلمت ايفونا فيها، انا قلت له طالما مفيش حد بتدوس عليها وترجع تاني ترجعها تاني، المهم ما تفقدش الكوره. انا كلمت ايفونا قلت له دايما يعني قلت له المؤمن بينزل انت دايما في ظهره، يعني هما الاثنين واقفين في مساحه واحده، فقلت لهم لا ابعد عني شويه بالظبط عشان لما اوصل يبقى بس كلمته ازاي؟ ايفونا ما بيتكلمش غير فرنساوي. شاور له. لا بكلمه انجليزي، بيفهم شويه كده. ما انا بعد الجول قلت له اخيرا حللت فلوسك اللي انت جايبيها يا اخي. احمد يعني بعد طبعا تحياتنا ليك والادائك العظيم، هل نقدر نكلم عبد الله السعيد قريب منك؟ عبد الله شكله نزل يا كابتن. نزل. طيب هو انتوا وصلتوا فين بالسلامه دلوقتي؟ احنا خلاص في الكارته الثانيه يعني، خلاص داخلين على القاهره يعني. داخلين على القاهره. طيب هل حسام غالي ما زال موجود ولا نزل؟ حسام قول له تعالى يا حسام، قول له بناء على طلب الجماهير لازم تتكلم معانا. حسام غالي نزل يا كابتن. نزل. اوكي طيب. عموما احنا بنبارك لكم يا احمد مليون مبروك، واداء رائع جدا وراقي، وليك انت بشكل شخصي كل التحيه يا احمد. الحمد لله يا كابتن. بس في حاجه بس عايز اقولها والله، يعني اتفضل. مش مجاملات
انا بشكر كابتن زيزو جدا، يعني يعني مدي الواحد اريحيه كتيره جدا في الملعب بصراحه من ساعه ما مسك. فالموضوع بالنسبه لنا انا مستريح معاه جدا، واتمنى له التوفيق، وهو من الشخصيات المحترمه الواحد قابلها يعني. تتمنى يبقى مديرك الفني لنهايه الموسم؟ تتمنى ده يا احمد؟ طبعا يا كابتن، ده يعني كفايه شخصيته الرائعه يعني جميل. الواحد مستريح يعني وهو بيلعب معاه جدا يعني. وده مهم. بتمنى له التوفيق يا رب ان شاء الله. ان شاء الله، ونتمنى لك كل التوفيق يا احمد. ربنا يخليك يا رب. اشكرك شكرا جزيلا.